السلام عليكم ورحمة الله. دي ماكينة اسبريسو. نبتدي نجربها. زي ما احنا شايفين مفيش اي مية بتطلع، يبقى كده في مشكلة في الترومبة او في سدد فيها. هنفتحها ان شاء الله ونشوف كده ايه السبب فيها وكده ونعملها. طبعا احنا فكينا الجناب وفكينا الجزء اللي فوق ده زي ما احنا شايفين كده. شلنا الجزء ده كده، الكليبسات كلها، وبقت الايه الترومبة قدامنا. هنحاول ان احنا نشوف الترومبة دي شغالة ولا فيها مشكلة تتغير، او ممكن تشتغل معانا لو جربناها بره وكده. نشوف كده معاكم ونشوف ان شاء الله. طبعا خدنا الترومبة حاولنا ان احنا نشغلها بره، ما اشتغلتش خالص. طبعا لما نبص داخل الخرم جوه في كمية صدى كبيرة جدا، ده دليل ان الاجزاء اللي جوه كلها مصدية وعمرها ما هتشتغل، فهنضطر ان احنا نبدلها زي ما احنا شايفين كده. طبعا انا عندي واحدة يعني شبهها كده اهي، طبعا انا كنت مجربها وجاهزة. هنروح نشغلها ونشوف كده كانت هتطلع كده. بعد ما ركبنا الترومبة اهي هنبتدي نعمل تيست كده ونشوف لو هتسحب ولا ايه. طبعا بدأت تسحب معانا، شايفين بدأت تسحب. لازم قدام كده تبقى الترومبة شغالة تمام. هنقفل الماكينة ونشوف بعد كده نجربها التجربة الأخيرة كده. بعد ما قفلنا الماكينة زي ما احنا شايفين كده هنبتدي نجرب التجربة الأخيرة. شايفين الترومبة اشتغلت، بعد كده الماكينة بتنزل المية اهي، صوتها انخفض. كده الماكينة بقت شغالة تمام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.